سيري جيبي. ها. جيبي بندق. بندق. هذا. حتى الهي. حتى الهي. بندق. صباح الخير، صباح النور. شكرا حبيباتي، كي صبحتوا لاباس؟ الحمد لله. صباح النور من الجزائر وصباح النور من تونس. بلا جميل حبيبتي، مرحبا بكم، الله يرزقك. الحمد لله. اختي انتي زوينة بزاف، راه عينيك اللي زويونين. على اختي، على حنا واش حنا اللي راه كاين ربي خلق الخلق ديالو خايب؟ لا، راه حنا اللي كنشوفو كيفاش كنشوفو الناس، حنا قلوبنا كيفاش كتصرف لينا على برا ديالنا. انت اللي راكي الحب، انت راكي الزين، انت راكي الورد. دابا honte الشيبانيه، علاش اختي honte؟ انا شيبانيه؟ علاش شيب ولا عيب؟ تلمساني هكا واحد ال bloc ونهنيك مني، عمرك ما تشوف فيغورتي. ايوا سبحان الله. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. الطريقة ديال الطياب ديالك بحال اللي كيعيطوا عليا خديجة بنت بلاد، راكي فنه مقبولة. انا اختي شنقول لكم، كنغوت عليكم باش نوصل لكم المعلومة تدخل لكم لمخكم. ما بغيتوش بديت نهدن معاكم، تنهضر عادي، تنهضر بديك الطيبة ديالي بداك الاسلوب ديالي مهدنا، ما بغيتوش. ها هي كتمثل، ها هي كتقلد فلانه، ها هي بغات دير بحال فلانه، ها هي دارت فلانه. ما عرفتش اختي اش غندير لكم، ما عرفتش واش نبقى نخبط عليكم المقالي، واش نهضر وراه قتلتوني. ها هي كتعايرنا، ها هي كديرنا، انا ما تنعاير حتى واحد، هذاك عا اسلوب فكاهي وكنضحكوا به وصافي. هي كي بعدا الملوي، بعدا راه رحمتكم بالملوي، ما بقاتش تبقى يسرح سرح سرح. كنشبه لخويا، انا وخويا ملي كنا صغار في ال collège كانوا كيقولوا لنا توام. فيديو اللي ما فيهش تقعدي ماشي فيديو. صافي اختي غنبقى عليكم، غنبقى خبط جبد وتقعدي ونوضي صافي صافي اختي، صافي غنبقى نخدم معكم هكا. احلى خدوج من سوريا، الله يحفظك. ضعفيتي زعما ما نعرف واش ضعفيت ولا ما عرفتش. زينة زينة يا زينة، الله يحفظك يا زينة، الله يعزك يا زينة يا زينة، اسم على مسمى. وهذه زينة يقطيب اللوز خليوها تدوز. وهذه زينة يقطيب البان نخليوها تبان. الله يحفظك يا زينة، I love you, I love you. كاين شي مغرب؟ انا راه باقا هنايا، ما نكذبش عليكم، انا راه لحمتي ياكلني، صيفطت الباجاج صيفطت كلشي، ولكن بقيت حاصله هنايا. زعما ديما قراو سورة الفلق، وديما ديروا سورة الرقية، وديما يا اختي صدقوا يلقى داكشي، يلقى البلا والباس. والله اني بقيت حاصله هنايا، ما عندي لا طوموبيل لا والو، كنت عواله على طوموبيلتي باش غنشد بها الطريق ديال اسبانيا، ساعة mon mari حبي الله يخليه ليا، l'amour pour toujours. الحب signature. علاش سينيت بصمت على عمري؟ حبي ضرب ليا الطوموبيل واحد الضربة تقلع الموتة من القبر. ايوا واش غندير حب؟ كنت صافي بكثرة الفقصه والبكا اللي بكيت البنات، قسما بالله الا دفعت ال dossier ديال ال divorce، دفعت غادا ندفعو بالفقصه والاعصاب. نعلت الشيطان، قلت معليش ماشي مشكل، حنا ما بيناتناش tout ce qui est objectif، حنا بيناتنا l'amour، المودة والرحمة. ها الضربة اللي ضرب الطوموبيل يا البنات، الفواد ديالها خرجوا. كنخوي عليكم قلبي، واش غندير حبي؟ كنجي في الاخر تنقول حبي حبي. بقيت حاصله هنايا، عيطت على الميكانيك ما لقاش البياسه، قلبنا partout ما كايناش هذيك البياسه. صوري mécanicien مسكين كيصلح في الطوموبيل تيقول لي هادشي صعيب باش تعرفي حجم الضربة. فيها خير والله. فيها خير عاوتاني، فيها خير الحمد لله. حنا مسلمين كنامنوا بالقدر خيره وشره، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. كراني حدا امي جالسة بعدا النهار اللي ندوزو هنا، اللهم حدا امي، جلست حدا امي انايا غنشبع من شوفت امي. لقيتي هاد البوهالي سترك راه هاد ال live غندب فيه، هاد ال live غندب بالعكسي. سير بعد مني خصني ندير لك block. انا شكون يقبل عليا؟ حمدي ربي. انا شكون اللي يقبل عليا؟ وفي خبارك راه انا اكتشفت على عمر يناهز، انا على عمر يناهز 41 عام، هاد العمر هذا اكتشفت retard باللي ما بغيت حد يقبل عليا، بغيت نعيش بوحدي بحال القرد في الادغال. الله يلقى لك انت وهذاك لا يقبل عليا، ما باغا حد، عايشه بوحدي. اكتشفتها يعني الناس اللي كيديسيدو في حياتهم ما يتزوجوا ما يديروا ولاد ما والو، الراحة التامة من الاخر. عاد انا نتسنى اللي يقبل عليا ولا ما يقبل عليا انايا الصابون وجميع ومواعن وطياب وهز وحط وخمل، طاحت الحاجة نردها لبلاصتها، جبد هو هذيك نحطها نعيدها بلاصتها، ولا ما يقبلش عليا. وباص وباص. ايوا المهم الطوموبيل قلت لكم ضربها ليا mon mari واحد الضربة اللي خص نبدلوا ليها القلب ديالها، نديروا لها عملية جراحية. كل خيره في واش غندير؟ الصبر. لا اليوم ندير شي حاجة في الفران خفيفة، اويلي على الرفيسه، هاد الحرارة خصي شكون اللي غياكلها؟ ناكلو ونعرقو. سوريا، سوريا. ندرزي فمك، حلي فمك. شنو هذاك؟ حل. ها؟ تحل. واش مالك تسمرتي ولا؟ اللوز؟ لوز. لوز. اللوز ولا ماشي اللوز؟ لوز. حلي فمك نشوف. لوز. دزك السحرية هنايا. تحركي. والله تشوفي أنا الحب كامل، الحب والاحترام للشعب الجزائري والناس اللي يحبوني ويقدروني راه فوق راسي، والناس اللي يعايروني واخا يكونوا ماشي من الجزائر، يكونوا من الموزمبيق، يكونوا من جايين من شي كوكب عاد اكتشفوه، هذوك اللي كيطلعوا في الصاروخ راه نعطيهم ونواطيهم. اللي تيعايرني ويجبدني ويحط عليا تنعطيه، اللي تيحترمني راه تنحترمو. كنتي جزائرية احترمتيني تنحترمك، كنتي جزائرية ما احترمتينيش ما نحترمكش من الاخر، وكنتي مغربية احترمتيني نحترمك، وكنتي ماشي مغربية ما احترمتينيش ما نحترمكش. صافي من الاخر. اش كديري؟ شنو مشيتي جبتي؟ لوز. يلا شنو جبتي؟ لا. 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 ماما وشنيا. شنو هو؟ وشنيا. كيفاش شنو هي؟ وشنيا. شنو هي تغشيني؟ وشنيا. شنو هي؟ وشنيا. البارح فين كنتي البارح؟ كنتي hier. هي. شوف فين كنتي البارح؟ ماما. فين كنتي؟ La piscine. La piscine وسيري تشدي الركنه. بسلامتك حنينتي. سيري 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 جلسي خليني نرتاح شوية. شكرا. غنرجع لكم للطوموبيل. ايوا قلت لكم طلعت ليا القردة للسطح، تعصبت تعصبت تعصبت، جيت تاني بكي تاني بكي تاني بكي، لان الطوموبيل تاعنا ماشي طوموبيل عادية، راه مخسور عليها الحقيقة ديال ماركة المانية، يعني الصح والمتانه ديال ضربي بها الطرقان. ما تقولش اي راسي، قلت لكم ضربها واحد الضربة فواده ديالها، فواده ديالها كي دار ليها الله اعلم. باغا دابا باقا تنفهم ن imaginer كيفاش دار ضربها، ما دخلت لياش راسي. المهم جبنا ال mécanicien، راه باقي واحل فيها الفقصة Pro Max. كما قلتو نتوما كل خيرة كلها خيرة في خيرها وصافي. احنا باقيين هنا، الناس كلها مشات. كتنوضي في الصباح كتلقاي عباد الله كيجمعوا الباجاجات تيوجدوا راسهم يمشيو للمغرب، وحنا هنايا، انا هنايا والله الشكوى على الله، ورا الشكوى على الله. حنا راه مجمعين، زعما انا لا شكيت عليك غديري لي شي حاجة. العين والله الا العين. صافي شنو نقول لكم، البارح نهار الاربعاء قيلت بهم في la piscine، ما كندير والو. نهار الاربعاء ما كندير والو. عاوتاني السبت البارح قيلت بهم في la piscine. والله الا هذا الراس هنايا، الراس كيحرقني يا البنات. عرفتي ديك الطنطينه وانا واقفة حاضياهم عاد تيعوموا، الشمس خصني نبقى عيني عليه، ما نديرها لها. تجي توقفها حدا، تجي تهضر معايا شي مرا ولا هادي كتبقى شاداني بالهضره، كنديرونجا والله الا كنديرونجا. ما حيلتي نمشي معاها في الهضرة، ما حيلتي نحضي الولد في la piscine. انا ولدي مريض كتعرفوا، ما يعني غير ربي معايا وصافي والله. ما تبقايش اختي تكتبي لي نقصي الوزن، ماشي سوقك. واش هزاني فوق عنقك؟ من قبيلة انت تكتبي تعاودي نقصي الوزن، نقصي الوزن. اختي ما تقوليش ليا، ما تقوليش ليا، الله يرحمك الوالدين. ديري تكميم، غندير اعلان عليك وغنقلب عليك فيما كنتي ونوصل عليك ونكمم لك فمك. نظام الطيبات، سيري راه سيري انت اختي راكي طيبة، حتى انت راكي طيبة. سيري اختي سيري، انت راكي طيبة وعلى نيتك، مازال كتطيقي اي حاجة تتشوفيها في الدنيا. دابا راه عينيك تشوفي الحاجة بعينيك وتمشي عند الطبيب تلقايها مريضه، يقول لك راه جاتك ديك النقطة السوداء في عينيك، راكي ما شتيش مزيان. انت تشوفي الحاجة بعينيك وما تيقيهاش. وسيري سيري، العين ولات خداعة. راه شحال من حاجة انا تنكون جالسة بعض المرات تشوفي الحاجة بالك شي واحد متكي على شي وحده، ولا قربتي لهم تلقاي غير جدر ديال الشجرة معوج. والله شحال من حاجة بالليل كنكونوا ناعسين كنوضو كنبان في الحيط شي حاجة تتخافي، وهي راه الكبوط نسيتيه معلق. راه العين ولات خداعة. نضحككم شوية هاد الصباح، هذا ما كاين ما يدار. والله الا قلت لك نظام الطيبات. ايه يا دي جدة مسكينه الله يرحمها، دارت 95 عام، ديما كانت بصحتها ما شاء الله عليها، ديما البيض، ديما الدجاج، ديما اللحومات، ديما اللبن، الحليب في العروبية، عمرها ما قاستها شي حاجة. الله يرحمها مسكينه. كان اللي جا كياكل بعدا. جدة الله يرحمها مسكينه، العشق ديالها قهوة في الصباح بالحليب والبيض بالزيت البلدية مقلقل. حق الله. ولا حطيتي لها داك الفطور بحال مع شنو عطيتيها. الحمد لله على كل حال. العروبية ماشي هي المدينة. ودي المدينة خاصنا غير النظام. شتي العيشة في المدينة خاصها غير النظام فقط. احنا الريح اللي جاي يدينا كنا منظمين بعقلنا، العقل مع القلب، وراه عيشتنا مخيرة في المدينة. انت كتشوفي الحاجة في التلفازه كتمشي تجري تشريها، تتمشي للكارفور. النظام احنا باقيين به. يلا كنمشي ال supermarché، لا واخا ساكنة في المدينة ما ندخلش لل supermarché هكاك، نقيد في ورقة وستيلو شنو خاصني، وداك الشيء اللي قيدت في الورقة وستيلو ما نزيد عليه ما نقص عليه. والله ما لا شريتها مازال شي حاجة زايدة، والله الا شريت شي حاجة زايدة داك الشيء اللي عندي في الورقة. واش تي كتدخلي على ال marché على طاكير كتخرجي بخنشه. راه انا دابا تنهضر معكم بحال اللي انا كنهضر على راسي. ما عندناش النظام في حياتنا، قليل اللي منظم. دوك الترابي القاصحه. شنو جبتي؟ حنا طالعين هاك امك باك. C'est la jeu. Les yeux. Oui. حيد خلينا نشوف les yeux. راه واقيلا الناس خاصهم، بغيتو العينين، خاصكم العينين. ها هو شرا لنا العينين. هاني احنا باقيين في العينين. غندير واحد العين ونمشي. يلا سير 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 mon mari جي، سير تهلاو. من بعد نفتح ال live عاوتاني نضحكوا شوية.